Voilà الاخوان، بالنسبة للناس اللي كتقلب على الشقق ديال الدعم اللي كتراوح الثمن ديالها ما بين 34 مليون حتى ل 38 مليون سنتيم، اليوم عندي لكم شقق اللي المساحة ديالها 53 متر. كاين ال première وكاين deuxième. ال première كيجي فيها la cour، الباب ديال الفصيل هو هذا الباب ديال الدخله. Voilà، على l'entrée على اليسار كنلقاو صالون اللي كبير تبارك الله. حاجة اللي زوينة فيه l'installation ديال la clim، عندك ال finition صباغه الخيال، قبص فوق plafond، les spots. هنا على اليمين كنلقاو مطبخ اللي كيجي بشكل عصري، كيجي équipé، فران plaque la hotte، عندك بلاصة الثلاجه، بلاصة ما كاين الصابون. حنا دابا في ال première وكتخرجك direct la cour. بالنسبة للشقق راه فيهم الدعم. صراحة ال finition جات زوينة بزاف بهاد الالوان والفصاله جات مخيرة اكثر. هنا عندنا ال première chambre هي هادي اللي فيها بلاصة التلفازه، ها هي هنايا. هنا عندنا douche toilette. صراحة الفصاله عجبتني بزاف، فصاله زوينة، المساحة صغيرة والفصاله زوينة بزاف. هنا عندك la cour سميتو البالكو. كما قلت لكم حنا كنتواجدوا في ال premier étage، عندك la cour. بالنسبة لل deuxième ما عندكش la cour، كتنقص المساحة شوية. بالنسبة للثمن ديال ال premier étage 38 مليون سنتيم، الثمن ديال ال deuxième étage هو 34 مليون سنتيم، داخلين في الدعم بطبيعة الحال. نديرو دويره اخرى صغيرة على الدار. الباب ديال الفصيل راه هو هذاك، وهذا هو المطبخ اللي كيجي كبير تبارك الله، وهذا هو الصالون. Qualité ديال الجليج صراحة qualité زوينة بزاف، الصباغه انتم كتشوفوا بها على عينيكم. بلاصة ال clim اللي déjà قلناها. الشقق كتواجد في تجزئه زهير مدينة برشيد، بالقرب من التكوين المهني، بلاصة اللي نقية tranquille مأمنه وغادا كتطور مزيان. يعني نهار على نهار غادي كيتزاد البني، كيتزادوا بزاف الحوايج، كيتزادوا الحوانات. Voilà الاخوان، كان معكم كريم بالعبدي. الرقم ديالي هو 07 07 47 73 01. اللي مهتم يتصل. تهلاو في روسكم.